الرحيم. ما احكي الله عمامي عشيرة الصرايفيين الشرفاء الاجلاء، اخواني عمامي عشيرة الصرايفيين مرة ثانية الشرفاء الاجلاء، تكلفت على سليم على صلح بينه وبين حليم صروال. كلفني كاظم، قال ابو علي بلكي ترضيهم. رحت له قبيل مرتين، قال اعطيني مجال اسولف ويا عمامي، مع ما يصير مجال واعطيك النتيجة. خابرته الظهر، سلام وين؟ قال انا بالديوان. رحت على سلام لقيته لابس قلبية ويشرب نارجيله. كان وين جمال؟ اخوانك وين؟ قال مو هنا بالشغل. جاب لي دارسين، قال لخالي خالة تخل حنوشه، خالي شلون السكر وياك؟ قلت له والله السكر نوب 350 نوب 300 مذيني. قال ذن حبوب للسكر جابوهن الي. قلت له المن الك؟ قال والله ذاك اليوم ولد قال لي هاي حبوب ما السكر زينة، شربتهن ولا اعلم ولا ادري ايش سوى ما سوى سليم. يا عمامي الصرايفين الاجلاء الشرفاء، رحت انا ورا مثل ما قبل حوالي شهر مسير وياي حج عامر بن حج طوينه يم جاسم مداح، خابروني جماعة قالوا اكو هيج مقطع. قلت لا اعلم ولا ادري ولا شيء. يابا شنو المقطع؟ قالوا هيج. دريت مثل ما دريتوا انتم، شاهد الله ورسوله لا عندي علم ولا ادري، مثل ما دريتوا انتم دريت انا. وانا الى عمامي السويدان، عمامي السويدان الشرفاء الاجلاء، عمامي ادور على سلام سليم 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 واشرب دمه، ولا تقولون راح ايران. قالوا بإيران بمكان الفلاني تلقاه بالرضا، دوره منا منا، دورت ما لقيته. انا يا عمامي يا عمام السويدان لا تضيعون دمي، انا حدي الراس الشهر اللي لقيت سليم اشرب دمه وقتله واقتل روحي، ما لقيت سليم انا اقتل روحي. لا تضيعون دمي يا عمامي السويدان الشرفاء الاجلاء، عمامي السويدان اخواني اياقوت، اخواني اياقوت لا تضيعون دمي، وبالذات مو بس اياقوت السويدان لا تضيعون دمي وتجاملون عليه. انا.